بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهاليوم هي الكاباسيتنس ترانسديوسر. طبعا يعتمد الكاباسيتنس ترانسديوسر على تغير الكاباسيتنس بين عنصرين معزولين اللي نطلق عليها الإلكترودز. هذا النوع يستخدم للعديد من التطبيقات لقياس عدد من الظواهر الفيزيائية. طبعا الكاباسيتنس هي دالة للإفكتيف اريا للمادة الموصلة، يعني المساحة للمواد الموصلة، والسيبريشن بين كوندكتورز، العزل بين هذه الموصلات، والدايلكتريك سترينث اوف ذا ماتيريال، وكثافة المادة العازلة بين الصفائح. طبعا التغير بالكاباسيتنس ممكن أن ينتج عن أحد الأمور أو العوامل التالية. أولا changing the distance between the two parallel electrodes، هو تغيير المسافة بين الصفائح المتوازية. ثانيا changing an electric constant permittivity of dielectric medium epsilon، تغير بثابت العزل permittivity الإبسلون. ثالثا changing the area of the electrodes A، التغير في المساحة المتداخلة للصفائح A. طبعا عندنا شكل 3-14 يبين لنا مبدأ تغير الكاباسيتنس. لاحظ أنه هذا الشكل A الجاب بيناته كلش قليل، لذلك الكاباسيتنس مالته راح تكون معينة. بالشكل B الجاب أكبر، الكاباسيتنس راح تختلف عن الشكل A. بالشكل C راح نخلي عازل انسوليتر بمادة معينة بين الصفائح، أيضا راح يؤدي إلى تغيير الكاباسيتنس في هذا العنصر. طبعا النسبة بين الشحنة الموجودة على أحد الصفائح إلى الشحنة الموجودة حول الكاباستر هاي نطلق عليها بالكاباسيتنس. طبعا الكاباسيتنس هي تتناسب بشكل طردي مع المساحة للبليتس الصفائح، وبشكل عكسي مع المسافة بين هذه الصفائح. لذلك نقدر نعبر عنه بمعادلة 3-27 اللي هي C يساوي إبسلون A على D. طبعا constant of proportionality الإبسلون اللي هو يعرف ب permittivity السماحية للمادة العازلة، هو دالة تعتمد على نوع الماتيريال مادة العازلة بين الصفائح. طبعا الكاباسيتنس ترانسديوسر اللي نستخدم بيها مادة عازلة، الكاباسيتنس إلها راح تعرف بمعادلة 3-28 اللي هي C يساوي ER E نوت في A على D. طبعا وحدة قياس الكاباسيتنس هي الفاراد. ER dielectric constant of insulating medium اللي هو ثابت العزل للمادة العازلة المستخدمة. للهواء إذا كان الهواء هو المادة العازلة ER يساوي 1. E naught permittivity of air or free space in vacuum، طبعا هو السماحية للمادة العازلة أو للهواء أو للوسط الموجود. هذا راح يكون قيمته 8.85% بيكو فاراد بالمتر. A overlapping area in plates بالمتر تربيع اللي هي المساحة المتداخلة للبليتس، والدي هي الديستانس بين هذه البليتس أو هذه الصفائح بالمتر. طبعا هذه المعادلة تحتوي على عنصرين رئيسيين اللي هي البليت اريا والديستانس بين هذه البليت. تغيير أي واحد منهم بشكل لينير يؤدي إلى تغيير الكاباسيتنس، اللي هذا راح يكون يقاس من خلال الدائرة
المصممة. طبعا المعادلة هي صالحة للنوع عندما تكون الصفائح بشكل متوازية. إذا تغيرت الجيومتري لهذه الصفائح المعادلة لازم تتغير وتعدل بشكل آخر. طبعا ال Variable Capacitance Transducer الحساسات اللي تعتمد على هذا المبدأ إلها عدة تطبيقات مثل ال Liquid Level Measurement، ال Chemical Plants، الأنظمة الكيميائية، و Situation where Non-Conductors are required اللي عندما ماكو موصلات نحتاجها في هذه الحالات. إذا اعتبرنا أن الدلتا اي والدلتا دي والدلتا سي تمثل التغير بالاريا والديستانس والكاباسيتنس، الدلتا سي ممكن نعبر عنها بالمعادلة التالية: دلتا سي على سي يساوي ناقصا دلتا دي على دي. دلتا سي على سي يساوي دلتا اي على اي. الآن نشوف النوع الأول اللي هو الكاباسيتنس transducer using change in distance between plates. شلون نغير الكاباسيتنس من خلال تغيير المسافة بين الصفائح. طبعا المعادلة لهذا النوع هي C يساوي ER E نوت في A على D. شكل 3:15 يوضح لنا هذا المبدأ اللي هو تكون الصفائح باللون الأسود والمادة العازلة هي باللون الأبيض. الجهة اليمنى للصفيحة أو للصفائح راح تكون ثابتة، والجهة الأخرى راح تكون متحركة. طبعا عملية حركة هذه الصفيحة راح تغير الديستانس بين الصفيحتين المتوازية، وبالتالي تغير الكاباسيتنس. طبعا إذا كان للهواء أنه ثابت العزل ال ER راح يساوي 1، وهكذا تكون الكاباسيتنس تتناسب بشكل عكسي مع المسافة بين الصفائح. طبعا ال overall response لهذا الترانسديوسر راح يكون non-linear، لذلك هذا الترانسديوسر يستخدم في القياسات الصغيرة جدا بحيث تكون المسافة لهذه القياسات هي linear. طبعا sensitivity factor ممكن نعبر عنه بالS يساوي partial C على partial D، ويساوي ناقصا ER E نوت في A على D سكوير. عندنا فيجر 3:16 يمثل لنا variation of capacitance with distance. شلون نغير الكاباسيتنس بتغيير الديستانس. نلاحظ أنه كل ما زادت الديستانس قيمة الكاباسيتنس راح تقل، وهكذا يكون العلاقة عكسية بيناتهم. النوع البعده اللي هو capacitance transducers using change in area of plates. هذا النوع نستخدم تغيير الاريا لعملية تغيير capacitance C. للصفائح المتوازية أو الكاباسيترز اللي تحتوي الصفائح متوازية، المعادلة إلها C يساوي ER E نوت في A على D، ويساوي ER E نوت في L W على D، بحيث أن ال L هو اللينث للمساحة المتداخلة للبليتس، وال W هو الويدث للمساحة المتداخلة للبليتس. طبعا sensitivity للكاباسيتنس transducer ممكن أن تحسب بهذه المعادلة. S يساوي partial C على partial L، ويساوي ER E نوت LW على D فاراد بالمتر. طبعا هذا النوع راح تكون علاقة خطية linear بين الديسبليسمنت اللي نريد نقيسها وبين الكاباسيتنس، بحيث أن الكاباسيتنس
هي علاقتها طردية مباشرة مع المساحة، لذلك ممكن أنه نستخدم هذا النوع من الترانسديوسر لقياس المسافات الكبيرة. عندنا شكل 3.17 يوضح لنا مبدأ تغيير الكاباسيتنس باستخدام تغيير الاريا المتداخلة. إذا نلاحظ عندنا هاي الصفيحتين، وحدة الأعلى راح تكون ثابتة فيكسد بليت، الصفيحة التحتانية راح تكون متحركة، المسافة بين الصفيحتين راح تكون ثابتة بدي، لكن الاريا المتداخلة بين الصفيحتين راح تكون متغيرة بالاعتماد على الديسبليسمنت، حركة هذه الصفيحة. إذا نلاحظ هذا الشكل كاباسيتنس والديسبليسمنت أنه العلاقة لينير طردية، كل ما زادت الديسبليسمنت زادت الكاباسيتنس، وهكذا يكون عمل هذا النوع. النوع الآخر اللي هو الكاباسيتنس ترانسديوسرز using change in area في حالة cylindrical shapes، الحالة الأسطوانية أو الشكل الأسطواني راح يكون مثل شكل 3.18 اللي هو تكون عندنا أسطوانتين خارجية وداخلية مثل هذا الشكل. تلاحظ أنه الدايمتر قطر الأسطوانة الخارجية هو الداخلية عفوا D1، والأسطوانة الخارجية هو D. وعندنا اللينث L هو المسافة اللي تتداخل بها المساحتين، المساحة للأسطوانة الداخلية والمساحة للأسطوانة الخارجية. طبعا الكاباسيتنس هي بين الأسطوانة الداخلية والأسطوانة الخارجية. المعادلة لهذا النوع C يساوي 2 باي ER E نوت في الأرض على لن D2 على D1. النوع اللي بعده اللي هو الكاباسيتنس ترانسديوسر للأنجولار روتيشن. تلاحظ فيجر 3.19 أنه يتكون من 2 parallel plates بشكل نصف دائري، واحدة منهم راح تكون ثابتة الأخرى أو الصفيحة الأخرى راح تكون متحركة. كل ما تغيرت زاوية الصفيحة المتحركة بشكل دائري راح تتغير المساحة المتداخلة بين الصفيحتين، وهكذا تتغير الكاباسيتنس. طبعا هذا النوع يستخدم لقياس الانجولار ديسبليسمنت أو المسافات الدائرية، وممكن أن نعبر عن الكاباسيتنس بهذا النوع بالمعادلة C يساوي إبسلون في الA على الD، ويساوي E نوت ER في الباي R سكوير على 2 على D. طبعا الكاباسيتنس عند زاوية معينة ثيتا ممكن أن نحسبها بالشكل التالي: C يساوي ER E نوت في ثيتا على 2 في R سكوير على D بالفاراد. هذا الشكل يوضح لنا العلاقة للكاباسيتنس مع الانجولار ديسبليسمنت الثيتا، وتكون هي علاقة طردية، أنه كل ما زادت الزاوية كل ما زادت الكاباسيتنس. طبعا الماكسيمم انجولار ديسبليسمنت ممكن أن يقيسها هذا النوع هي 180 درجة، والسنسيتيفيتي ممكن أن نحسبها من خلال هذه المعادلة اللي هي S يساوي partial C على partial theta، ويساوي ER E نوت على 2D في R سكوير. الآن نشوف النوع الآخر اللي هو capacitance transducer using variation of dielectric constant. شلون نقدر نغير الكاباسيتنس بالاعتماد على تغيير ثابت العزل.
إذا نلاحظ هذا الترتيب بشكل 3 21 يكون عندنا 2 بليتس ثابتة وعندنا المادة العازلة الانسوليتر ماتيريال راح تكون متحركة. لذلك كل ما تحركت هذه المادة العازلة إلى الداخل المسافة L2 للمساحة المتداخلة راح تتغير، والL1 أيضا راح تقل على زيادة L2، وبهذا تتغير الكاباسيتنس في هذه الكاباستر بالنسبة إلى تغير الديسبليسمنت الإكس. طبعا هذا التغير إذا فرضنا أنه المادة العازلة لها thickness D و width W، السي ممكن نعبر عنها ب E نوت ER WL1 على D زائدا E نوت ER WL2 على D، ويساوي E نوت W على D في L1 زائدا ER L2. طبعا هاي المعادلة تمثل أنه الطرف الأول يحتوي على L1 ال ER مالته 1 راح يكون المادة العازلة هي الهواء، والثاني راح تكون المادة العازلة ER وإلى ثابت إبسلنت R ثابت العزل. طبعا التغير بالكاباسيتنس اللي هو C زائد دلتا C بالنسبة للديستنس X ممكن نحسبه بالمعادلة التالية: السي زائدا دلتا سي يساوي E نوت W على D في L1 ناقصا X زائدا ER في L2 زائدا X. C زائدا دلتا سي يساوي E نوت W على D في L1 زائدا ER L2 زائدا X في ER ناقصا 1. هذا يؤدينا إلى أنه الدلتا سي هذا الجزء اللي هو بالإكس مضروب بهذا المعامل راح يساوي لنا دلتا سي ويساوي إي نوت دبليو إكس في إبسلنت آر ناقص 1 على الدي. طبعا هنا التغير بالكاباسيتنس الدلتا سي هو بعلاقة طردية مع الديسبليسمنت إكس. هذا الترتيب ممكن أن يكون بشكل سلندريكال اسطواني وباستخدام ليكويد معين كما في شكل 322. لاحظ أنه الراديوس للاسطوانة الداخلية R وراح تكون capacitance between هاي الصفائح بين هذه الإلكترودز، وعندنا سائل ممكن أن ينوب عن المادة العازلة. لذلك للجزء اللي يحتوي على السائل راح يكون إلى H1 E1، والجزء اللي ما إلى سائل راح يكون H2 E2. لذلك بتغير السائل أو ارتفاع السائل ضمن هذه الكاباستر راح تختلف المادة العازلة بين الصفيحتين، وبالتالي يؤدي إلى تغير بالكاباسيتنس. عندنا النوع البعده اللي هو capacitance transducers based on differential arrangement بالاعتماد على التغير أو الترتيب المتغير. شلون راح نمثل هذا الشكل؟ كما في شكل 23 عندنا صفيحتين ثابتة بليت 1 P1 وبليت 2 P2، وعندنا movable plate صفيحة متحركة إلها displacement ممكن أن تتحرك لليمين أو يسار بمسافة X. فإذا الكاباسيتنس بين هاي الصفيحتين اليسرى والوسطية راح تكون C1، والمسافة بين الصفيحة الوسطية واليمنى راح تكون C2. الجهد الكهربائي المسلط على الكاباستر ككل هو E. الجهد الناتج بالكاباسيتنس الأولى هو E1، والجهد الناتج بالكاباسيتنس الثانية هو
E2. فإذا فرضنا أنه المادة البليت المتحركة راح تكون بالمنتصف، ال C1 وال C2 راح تكون ثابتة أو متساوية. لذلك إذا سلطنا الجهد E على الكاباستر على البليت 1 والبليت 2، البوتنشال ديفرنس الاختلاف للجهد راح يكون E1 و E2. لذلك ممكن نقيس الكاباستنس عند هذه القيم. بافتراض أن ال E يساوي E نوت ER، فال C1 يساوي E نوت أو E A على D، وال C2 يساوي إبسلون A على D. الفولتج across C1 حول C1 أو فولتية C1 هي E1 ويساوي E C2 على C1 زائد C2 ويساوي E على 2. الفولتج across C2 E2 يساوي E C1 على C1 زائد C2. عد المنتصف أو المسافة بالمنتصف E1 ناقص E2 يساوي 0 لأنها متساوية. لذلك الديسبليسمنت X بالبليت راح تكون بعلاقة مع C1 والC2. لذلك C2 يساوي EA على D minus X، والC1 يساوي EA على D plus X. الديفرنشال اوتبوت الاختلاف بالجهد دلتا E يساوي E1 ناقصا E2 ويساوي D زائدا X على 2D في ال E ناقصا D ناقصا X على 2D في ال E ويساوي X على D في ال E. إذا نلاحظ أنه التغير بالاوتبوت فولتج راح يكون بعلاقة خطية مع الديسبليسمنت X، فكل ما يتغير الديسبليسمنت أو يزيد راح يزيد الجهد أو التغير بالجهد، وهكذا تكون العلاقة بين هذه العوامل. طبعا capacitance transducer اللي تعتمد على الديفرنشال arrangement اللي هو مبدأ الاختلاف راح تكون مناسبة للتطبيقات اللي الرينج مالتها بين 1 بالألف إلى 10 مليمتر، وتوفر accuracy بين أو 0.05%. طبعا sensitivity ممكن أن نحسبها من خلال ال S يساوي دلتا E على X ويساوي E على D. طبعا capacitive transducer هي displacement sensitive transducer حساسة جدا للمسافات، لذلك تكون مناسبة لقياس المسافات. طبعا اللوسز اللي تكون بهذا النوع من الترانسديوسر ممكن أن نحددها بثلاث نقاط. أولا DC leakage resistance الخسائر بمقاومة المواد أو مقاومة الدي سي، والدايلكتريك لوسز عند انسوليتر الضياع الموجود بالمادة العازلة، واللوسز ان دايلكتريك جاب الضياع الموجود بالجاب الموجودة بين الصفائح. طبعا الكاباسيتنس ترانسديوسر عندها عدة ادفانتج اللي هي أولا تحتاج small force to operate قوة قليلة لكي تعمل very sensitive حساسة جدا required low power to operate تحتاج طاقة قليلة للعمل، بالإضافة إلى أنه الفريكونسي response ممكن أن يصعد إلى 50 كيلو هرتز، مما يجعلها جيدة وملائمة للتطبيقات الديناميكية. الديسادفانتج إلها أنه تحتاج insulator metallic part جزء معدني عازل ليعزل بين الصفائح، loss of sensitivity خسائر بالحساسية،
وعندنا error sources associated with cabling، يعني الخسائر اللي ممكن أن نتحملها بعملية التوصيل بين الترانسديوسر والميجرينج بوينت نقطة القياس. عندنا ترتيب آخر للترانسديوسر، ممكن أن يكون 3 material configuration يحتوي على 3 صفائح. بهذا الكاباسيتنس C راح يساوي A على 36 في 10 أس 9 في باي في D1 على E1 زائد D2 على E2 زائد D3 على إبسلون 3. طبعا هذا ممكن أن يتكون من 3 صفائح إلها thickness D وconfiguration ب3 معادن. عندنا النوع الثاني اللي هو alternately connected multiple configuration، أنه يكون عدد معين من الصفائح. المعادلة إلى C يساوي 2 إبسلون R في A على 36 في 10 أس 9 باي. طبعا هاي المعادلة ترانسديوسر اللي يحتوي على N alternately connected plates اللي عدد N plates، وراح يكون عنده N ناقص 1 من الكاباسيتنس لأزواج من هذه الصفائح. طبعا عندنا سمري ممكن أن تقوها اللي هي مراجعة لمبدأ الكاباسيتنس ترانسديوسر، اللي قلنا ممكن أن نغير إما الجاب المسافة بين الصفائح الدي، أو التغيير بالمادة العازلة أو بنوعية المادة العازلة كما في شكل 324. طبعا من خصائص الكاباسيتنس ترانسديوسر أنه ممكن استخدامها بهاي هوميديتي يعني رطوبة عالية، أو هاي تمبريتشر حرارة عالية، أو نيوكلير راديتد زونز في المناطق ذات الإشعاع النووي. أيضا من خصائصها أنه very sensitive حساسية عالية جدا، وهاي resolution دقة عالية. بذات الوقت ممكن تكون expensive غالية، و need significant signal conditioners تحتاج إلى دوائر السيجنال conditioning. طبعا capacitance transducer في الغالبية هي مناسبة لقياس small displacement، المسافات القليلة اللي ممكن أمثلة عليها surface profile sensing قياس الصفائح للبليتس معينة، الوير ميجرمنت قياس الملابس، والكراك جروث قياس التصدعات الموجودة على المعادن. بالمحاضرة الجاية راح ناخذ الديجيتال سنسر for motion measurement إن شاء الله. شكرا لاستماعكم.